اللي ربحوا ال spinner واللي ربحوا التيشيرت. غنديروا السحب ديالهم، عاد غادي نبداو في الفيديو ديالنا ونشوفوا شكون اللي غادي يربح. نشوفوا السحب ديال شكون اللي ربح ال spinner. وغير ما كنتيش كاتب الايميل ديالك ولا على الاقل الرقم ديال الهاتف ديالك باش يمكن ليا نتواصل. نزلوا نطلعوا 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 نزلوا. اذا الفائز معنا في ال spinner هو هذا وليد KLM. غادي ندوزو ال giveaway ديال الانستغرام. بزاف كنشكركم على les commentaires ديالكم، وكنقول لكم دائما بلي راه باقيين giveaway غيكونوا على طول شهر رمضان. عبد الرحيم الرحمن راك ربحتي. باقي giveaway عاوتاني في هذا الفيديو هذا، باقي les giveaways وغادي تربحوا حتى تيشيرت ها هو فيه what's up everybody الله مكتوبة فيه سميتي اسامة غنام. ما عليك غير تكتب commentaire، تكتب ليا فيه ايميل ديالك، الايميل ولا النمرة ديالك باش يمكن ليا نتواصل معاك. اهم حاجة هو ال like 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 like. والسلام عليكم، السلام عليكم، وجبنا لكم فيديو جديد. شفت الفيديو ديال احسان بلعلوش بطبيعة الحال، شحال هادي ما دويت على احسان بلعلوش، غندوي عليها في هذا الفيديو هذا. oui دوات مع ال youtubers دريات ودوات حتى مع صحاباتها وقالت لهم كنبغيكم، وشفنا ال réaction ديال الدريات كيفاش تفاعلوا معها. اجي نشوفوا حنا دوينا مع يوتيوبر وماشي الدريات، ماشي الدريات باش ما تقولوش لي عليبه voilà. غندوي غير مع الدراري صافي، وغنشوف ال réaction ديالهم الا قلت ال youtubers بلي راني كنبغيك. يا الله يجاوبنا. محمد المنبعي اللي ما كيعرفوش هو اللي كيدير قناة عناد. الو السلام عليكم. كي داير السي منبعي؟ لاباس الحمد لله. ça va معاك اسامة. oui خويا اسامة، فين هانيه؟ مزيان الله يحفظك ليا بخير. فين شاده؟ انا خويا الساعة في قنيطره. في قنيطره دغيا مشيتي لقنيطره؟ oui الساط وقع ليا واحد ال plan، بغيت نقول لك واحد اللعيبة. شنو هي؟ ما ديرهاش مني قلة الصواب ياك. لا لا ما كاين حتى مشكل، مرحبا. ويلي كنبغيك. تبغيني صاحبتك انا. اشناهو؟ شاك فيك شحال هذاك اليوم تاكد. كنبغيك، عرفتي بحالاش كنبغيك؟ بحال اختي. كنبغيك في قلبي بحال المصطفى. كتبغيني؟ ضروري اخي. الله يحفظك ليا، ويلي شرف كبير ليا هذا خويا العزيز. الله يحفظك من قلبي. واش اخي ايوب؟ واش هاني؟ فين ça va؟ الحمد لله. فين شاده؟ والله الا بخير الحمد لله. فين شاده؟ الحمد لله. رجعتي للدار ولا شنو؟ لا لا مازال في كازا. باقي في كازا؟ لا راه الساط وقع ليا واحد ال plan. اللي هو؟ حلب بالله ما تقلق. كنطلع عليا انت. ترى داوي معاك الساط، داوي معاك. شنو؟ كنبغيك. انت يلاه فايق من النعاس كيصوني عليك اسامة غنام تيقول لك كنبغيك. شنو نقول لي كنبغيك تو. كنبغيك بحال الطاقة الايجابية. واش ايمن؟ الو شكون معايا؟ كيفاش شكون معايا؟ اسامة الصاد. بلاتي. يلاه غادا تقلب على شكون معاك. الصاد وقع لي واحد ال plan. ديالاش؟ ولكن الصاد بغيتك ما تقولها حتى شي واحد. كون هانيه، بغينا تكون كتصور شي فيديو دابا سير على الله. ما عرفتش علاش كتعيق بيا ديما نتايا. اخويا راه كنعرفك انا. لا انا كنصور ولكن غير بغيت نقول لك واحد الكلمة وصافي. سير على الله، سير قول. كنبغيك. ياك اخويا ياك، انا كنبغيك وانت كتعاير فيا. ياه انا ما كنحملكش يعني. عرفتي شري واحد الوقيته دابا بارك الراجل. ما كتحبنيش، انا تنحبك، انا fan ديالك. انا السلام عليكم، معكم ايمن جيرز. انكم في العلبة الصوتية لاتصالات المغرب ل 06. شكرا. شفتي اسود خلي اقوى الناس يكل. يلا فايق من الناس. الصاد وقع لي واحد ال plan صح. خليها الله. شوف باغي نقول لك شي لعيبة ولكن الصاد تبقى بيناتنا. كنبغيك اخي فهد. والله عرفتي ديك المثال اللي كيقول لك بغي شنو سي ربي. انا جاي نقول لك غير جوج كلمات وغنمشي حيت قلبي كيبغي كلشي، كفاية عليا غير هم الدنيا وزدتيني همك نتايا. طلع لك الايمان بزاف كنشوفها. انت ما كتبغينيش اخي فهد. انا ايوا. ياك في قلبي، في قلبي. انا في قلبي فهد. يا سلام. الو فيصل، كاين هاني؟ ça va؟ والله الا بخير. هاني ليا انت مزيان؟ فين شاده اخويا؟ خليتينا متشوقين، ركبتي في الطيارة ما عرفناك فين مشيتي يا صاحبي. ركبتي في الطيارة ودرتي لينا الطيارة. ياك غا اكادير، غا اكادير. قول لي الصاد، عرفتي شنو هو الصاد؟ وقع لي واحد ال plan خايب. شنو هو؟ ولكن الصاد بغيتك ما تعاودها حتى شي واحد. لا دوي دوي. كنبغيك اخي فيصل. والله انا شوف سيت تلحت سالي راه الله. oui اسامة. واش اخي نور الدين؟ oui حبيبي، كي داير؟ ça va؟ والله الحمد لله. لاباس عليك؟ الله يحفظك ليا. وقع لي واحد القبيلة، واحد ال plan smart. شنو؟ ما صافي ماشي مشكل، حتى من بعد نعاود لك. ولكن دابا شوف، بغيت دابا غنقول لك واحد اللعيبة ولكن تبقى بيناتنا. كنبغيك انا نور الدين. خلعتيني يا الحيوان. الله يسمح لك، والله الا قلبي سكت، الله يعطيك العافية. وما انت ما تبادلتيش معايا نفس الشعور، قلت لك انا كنبغيك وانت ضحكتي عليا. انت راه سكت وخلعتيني. عرفتك غادي تسيقني. دابا واش انت كتبغيني، كتبادلني نفس الشعور؟ اخويا وحبيبي الله يحفظك. الو السلام عليكم. واش الصاد؟ واش مزيان؟ الصاد عرفتي البارح وقع لي واحد ال plan خايب اصاحبي. لا واش هادي فيديو؟ شي فيديو حصلتي. كنبغيك يا اسامة. بغيتي دير بحال احسان. اما قول لي كنبغيك. نبغيك ولكن ملي كذبتي عليا قلتي لي غتعطيني spinner وما عطيتيش ليا. والله الا عزيز عليا بالله. لا ماشي عزيز عليا، قول لي je t'aime je t'aime je t'aime. واش اخي سهيل ça va؟ جيت بغيت نقول لك شي plan وقع لي مع السيمو. شكون صدراتي؟ ولكن تبقى بيناتنا الصاد. قول لي الصاد. ولكن قبل من هادشي بغيت نقول لك شي لعيبة اخرى à part على السيمو الصدراتي. سير على قول لي. كنبغيك يا سهيل. الله يعطينا وجهك. واخونا الوقت والزمان. دابا واش عيب الا قلتي شي واحد الدري كنبغيك؟ ما عرفت اخويا على حساب. انطلاقا من الفيديو راه كنعلنوا الحرب على سهيل لانه ما بغاش يلوح لنا فيديو جديد. السلام عليكم. لا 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 كنطور فيديو صاحبي. مازال ما كملتيش tournage؟ لا يلاه بديت، حيت انا راك عارف ماشي. عارف. انت كتبغيني ولا ما كتبغينيش؟ ما كنبغيكش. لا نبغيك اخويا. الله يعاودك الله يعاودك الله يعاودك. je t'aime je t'aime الصاد. يلا تهلا. واش اخي السيمو؟ سلام اسامة. فين ça va؟ كي داير اخويا؟ صونيت عليك جوج المرات. اسمح لي التليفون كان بعيد عليا. كان بعيد، دابا قريب. فين هاني ça va؟ الله يحفظك اخويا، كي داير انت؟ كلشي بخير؟ والله الا بخير الحمد لله، الله يحفظك. جيت غا بغيت تحل لي واحد المشكل. قول لي اخويا. مرحبا. وقع لي واحد المشكل مع سهيل الشاديني. لا ياك لاباس، شنو طرا؟ واش دابزتو؟ لا ماشي دابزنا، à part على هادي بغيت نقول لك شي لعيبات اخرين. قول لي اخويا. امر. كنبغيك السيمو. لا ريح، ما تقولش لي بحال هكاك، ماشي دابا العواشر هادي. غنولي نصالح بيناتكم. حتى هو صونيت عليه وقلت ليه وقع لي مشكل مع السيمو الزدراتي. انت دابا ما قال لك راه وشو مزيان هادشي. دابا انا قلت لك كنبغيك، قلتي لي العواشر هادي. الحب اخويا السيمو كنتبادل معاك انا، الحب الحب اللي بيناتنا. لا لا شوف الحب راه مزيان، راه مهم الحب في الحياة. والبغو راك دويتي عليها الصاد. الله يعطيك الصحة. ايوا صافي راه دويت عليه، راه كيفاش كاين. انا ال réaction راه كاينه، بغيت تعيط لي. دابا واش انت كتبغيني، كتبادل معايا نفس الشعور؟ واش نقول لك، خصني نتعرف عليك بعدا نخرجوا نديروا قهيوه الورد، داركم تعرف دارنا. صافي اذا كنبغيك يلاه ما تحتاجش. شكرا شكرا شكرا. alors سيمو تا هو كيتبادل معنا نفس الشعور، فهو كيبغينا. قول لي واش انت ولد ياك؟ ها ولد. تنبغيك تنبغيك. كنبغيك في قلبي اخويا. مزيان تشارك الحب مع الناس. زوين زوين. لا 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 عساك، لا عساك، مزيان تشارك الحب مزيان. ديروا like الدراري، ديروا like، عطيونا نتوما شوية، عطيونا الحب، عطيونا الحب وديروا like. خديتي réaction طلعتي بودكاست فيه 4 دقائق. بودكاست كاع. كان هذا هو الفيديو ديالنا. كيف كتشوفوا ال réaction ديال الدراري، كاين اللي ضحكنا معاهم، كاين اللي جاوبونا، كاين اللي ما جاوبوناش، قمعونا يعني ما تيبغيوناش. لا ماشي كيبغيونا، يقدر يكون مشغول ولا شي حاجة. بهذا كنكونوا سالينا هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. وكيف قلت لكم باش تربحوا تيشيرت مكتوبة فيه what's up everybody، اهم حاجة هي تكتب الايميل ديالك ولا تكتب النمرة ديالك ولا اللي كتبتي لي شي حاجة اللي نقدر نتواصل معاك فيها. وال message اللي بغيت نقول لكم هو كنبغيكم كاملين، وكنبغي كاع الدراري كاملين، وحتى الدريات كنبغيكم كاملين. Oui كنبغي الدريات، oui. What's up everybody، ciao ciao.